اختارت الفن التشكيلي ميدانا تجول بين ألوانه، تشفع لها موهبة خاصة في هذا الفن. أسماء إبراهيم أرادت أن تقدم بلدها من خلال الريشة، فجسدت ذلك بلوحات تعكس التنوع الثقافي للبلد. أسماء إبراهيم استقبلت طاقم برنامج مثقفات بصدر رحب في ضيافة الفن التشكيلي الخاص. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج مثقفات. كما وعدناكم دائما في برنامج مثقفات، دائما نستضاف لكم المبدعات والناجحات في المجال الثقافي. ضيفتنا اليوم هي فنانة تشكيلية متميزة. ضيفتنا اليوم هي الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم. أسماء إبراهيم، مرحبا بك معنا في برنامج مثقفات. أهلا بك وشكرا لقناة ثقافية وبرنامج مثقفات على هذه الاستضافة. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، أول سؤال اختيروا عرفين على راسك. أنا أسماء إبراهيم، مولودة في مدينة طرابلس ليبيا، وجنسيتي موريتانية. حاليا طالبة ماستر تخصص مياج، وهوايتي الفن التشكيلي. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، الرسم والفن التشكيلي تخصص مختلف، خصوصا عندنا احنا المجتمع الموريتاني قليل الفنانات التشكيليات عندنا. تحدثي لي عن بدايتك في الفن التشكيلي. بدايتي في الفن التشكيلي كنت أدرسه في المرحلة الابتدائية. كنا نقرأ كمادة ثانوية، بس أنا كنت نحبها واهتميت به، وكانت أيضا عندي أختي في الدار فنانة تشكيلية، كنت نحب دائما إني نشوفها كيف ترسم ونتعلم منها، وأحيانا ترسم لي هي بعض الأشياء ونلونهم أنا. وكنت استغل دائما أوقات الفراغ والراحة والعطلات يعني الصيفية في إني نرسم أو إني نتعلم شيء جديد في الرسم. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، من هو كل فنان عنده ملهم، من هي كان ملهمك أنتيه؟ أختي المهندسة المعمارية والفنانة التشكيلية أم كلثوم إبراهيم. كانت كما قلت لك يعني طفولتي كلها عشتها، وكنت نشوفها هي كيف ترسم، ودائما يعني تعطيني ملاحظات وتعلمني وتعطيني بعض يعني دروس وهكذا. إلى حد الآن كل لوحة نرسمها لازم نستشيرها فيها وتنتقدني أحيانا. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، أنت طبعا طفولتك كانت في ليبيا، البلد طبعا العظيم الجميل، وجيتي هنا يا موريتان. شنو الفرق اللي بين ليبيا وموريتان، وشنو الصعوبات اللي واجهتك بداية مشيك هون؟ هي الفكرة أن ليبيا هي وطني اللي ولدت فيه وعشت فيه، لكن الوالد والوالدة كانوا دائما يحكون على بلادنا موريتانيا، يحكون على العادات والتقاليد، يحكون على ثقافة المجتمع هنا وكل شيء، ويحكون أيضا قصص على أقاربنا وكل شيء. فلما جيت هنا كنت متحمسة طبعا إني نتعرف عليهم ونتعرف على هذا المجتمع اللي كانوا يحكون عليها بابا وماما. وطبعا كنت سعيدة يعني بمجيئي هنا. والاختلافات اللي لاحظتها كانت في كثيرة، يعني ثقافة مجتمع مختلفة، اللهجة مختلفة، يعني في عدة أشياء اختلافات. يعني الزي التقليدي، طريقة ارتدائهم للزي التقليدي بشكل يومي في ليبيا ما في هذا الشيء. كنا يعني الزي التقليدي عنده يوم محدد كأنه عيد، يلتبس في المناسبات فقط. وأيضا لاحظتها يعني تمسك الموريتانيين بالبادية وتمسكهم بعاداتهم وتقاليدهم أكثر من أي شعب آخر. بدايتك اتجاهك للفن التشكيلي، شنو هو له التعاطي له اللي كان معك؟ من كانوا يشجعوك والله قالوا لك عن تخصص قريب، خصوصا نحن موريتانيين الفنانات التشكيليات قليلات عندنا؟ بالنسبة لي أعتبر نفسي إني محظوظة إني انولدت في عائلة البابا وماما يحبوا يشجعونا، أنا وإخوتي وأخواتي يحبوا دائما يساعدونا أن نكتشفوا هواياتنا، ولو في أحد يعني حسوا أنه يحب شيء معين يدعموه بكل الوسائل ويشجعونا ياسر يعني. ولحد الآن الوالدين يعني ما زالوا داعمين لي. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، هل الفن التشكيلي موهبة أم دراسة؟ ولعد موهبة، هل الدراسة تساعد في تطوير الفنان التشكيلي؟ بالتأكيد في بعض الفنانين التشكيليين يكون فقط موهبة،
لكن الموهبة وحدها لا تكفي والدراسة وحدها لا تكفي. يجب أن الفنان التشكيلي باش يكون متطور أكتر يطور من شغله وهكذا، يجب أنه لو كانت عنده موهبة فقط يجب أنه يتعلم، ولو ما حصل عليه فرصة أنه يتعلم مثلا يدخل كلية الفنون أو شيء، يجب أنه يعني يحاول أنه يطور من نفسه من خلال الاطلاع. يعني الآن في موجود الإنترنت، في دروس على اليوتيوب، تقدر تواصلي مع أي فنان تشكيلي يكون عنده خبرة في المجال هذا أكتر. فبالطريقة هذه وتطلع من خلال الكتب أيضا وزيارة معارض فنانين تشكيليين، بالطريقة هذه راح تثقفي نفسك أكتر في المجال هذا. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، كيف كان حضورك في المعرض وشنو أول معرض عدلتي؟ أول معرض يعني كنت أشارك بالمعارض اللي كانوا في المدرسة. كان عندنا أسبوع ثقافي في المرحلة الابتدائية والإعدادي والثانوي وهكذا، فكنت دائما نستغل فكرة المراكز الثقافية أيضا نشارك معارضهم، وفي الجامعة أيضا. ولما جيت هنا عدلت أول شيء عدلت معرض خاص لي كان تحت عنوان هذا وطني تقريبا في 2018. حاولت يعني نجمع فيه كل شيء تعرفت عليه في موريتانيا، كل شيء يعني عاداتنا وتقاليدنا، وكان هذا أول معرض لي في موريتان. وشاركت أيضا في عدة معارض في التابعة للمراكز الثقافية هنا، مركز ثقافي المغربي وهكذا. مندرة، شنو كان تعاطي الناس معك في فتحتي معرض، خصوصا أن المجتمع الموريتاني قاعد أنه قليل التذوق للفن التشكيلي، هذا صحيح ولا العكس؟ هو بصراحة يعني لما كنت نحاول نجهز لمعرضي هذا، كنت نحكي مثلا للناس اللي نعرفهم نسألهم على العادات والتقاليد عشان يكون موضوع لوحة. فكنت نحكي لهم إني نحب نعدل معرض، بس كانوا بعض الأشخاص سلبيين، ما هم كاملهم، بعضهم يقولوا لي إنه يعني المجتمع الموريتاني ما يقدر الفن التشكيلي أو شيء، يعني نوع من الإحباط. لكن لما عدلت معرضي الحمد لله كان في حضور كبير، وكنت يعني تفاجأت بصراحة لأن الناس تفاعلوا معاه بشكل إيجابي وحبوا. هل شاركتي في معارض خارجية بلدان ثانية غير ليبيا وموريتانيا؟ لا بصراحة ما شاركت، بس في بعض الأشخاص دايما مثلا يحكوا لنا في مسابقة لكن يكون تخطى الوقت متاعها أو شيء. أعتقد هذا دور وزارة الثقافة، نتمنى أن يعني تدعمنا أكثر وتهتم بنا أكثر، بحيث أن لو في مسابقة خارج البلاد أو شيء نختار يعني نمثلوا موريتانيا بالفن التشكيلي ونوصلوا صورة كويسة على بلادنا. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، شنو رأيك في الفنانين التشكيليين الموريتانيين والفنانات التشكيليات، خصوصا عنهم ما هم بأسرة فنانات تشكيليين؟ أي بصراحة أنا سابق نعدل معرضي ما كنت نعرف إن في فنانين تشكيليين شباب وبنات، لكن بعد ما عدلت المعرض تعرفت أكثر على المجتمع الموريتاني، واكتشفت إن في ياسر من الفنانين التشكيليين وكاملهم مبدعين يعني. بس في بعض الأشخاص هم مبدعين لكن ما زالوا خايفين من فكرة إنهم ينعطوا شغلهم للمجتمع أو يواجهوا المجتمع، يمكن يخافوا من الانتقادات أو يخافوا من الناس السلبية أو شيء. لكن هو بالعكس، يعني أنا ننصحهم كاملهم أي حد يحب الفن التشكيلي يحاول يطور من نفسه ويعني ينعت أعماله للمجتمع، لأن احنا مجتمعنا واعي ومثقف ويقدر الفن التشكيلي. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، أي فنان أكثر تأثرتي به من فنانين موريتانيين وعاد أكثر الإعجاب به من أساتذة الفن التشكيلي الموريتاني؟ فما اسم محدد والله؟ أوكي، هم في الفنانين الكبار مثل مخيس وخالد إدريس، سيدي يحيى، هذم من الفنانين اللي أنا عرفتهم لما جيت هنا، وأيضا يعني كان لهم دور كبير لأنهم يعتبروا هم المؤسسين للفن التشكيلي في موريتانيا. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، ما شاء الله جميع لوحاتك جميلة، لكن شنو هي أجمل لوحة بالنسبة لك أنت رسمتيها؟ بالنسبة لي لوحاتي يعني كاملهم رسمتهم بشغف وبحب،
وكمان هم عندي معاهم ذكريات، وكل واحدة يعني تعرفت على شيء جديد على موريتان باش رسمتها هي، فكملهم مهمات عندي ويعنوا لي يعني. لكن يعني عادة أجدد لوحة هي اللي تكون مفضلة عندي. آخر لوحة رسمتها كانت لوحة جدارية على جدار غرفتي، مساحتها 1 في 2 متر، كانت لمدينة شنقيط. ففي الوقت الحالي أفضل لوحة عندي هي هذه اللوحة لأنها هي الأخيرة. هذه اللوحة أول شيء كانت في الفترة اللي مرينا بها، فترة كورونا. الفترة السابقة كنت نختار أن نزور مدينة شنقيط، لكن بسبب فترة كورونا كل شيء يتوقف طبعا، وكنا دائما موجودين في الدار. فحاولت أن استغل الفترة هذه أن نعدل شيء جديد، فقررت أني نرسم. استغليتي وقت حضر التجول وقت وجودنا في الدار أغلب الوقت، العزل المنزلي. أي صحيح. فحبيت أني نعمل شيء جديد، والشيء الجديد كان مدينة شنقيط اللي كنت نحب أن نزورها وما زلت نحب أن نزورها. بس فرسمتها تقريبا أسبوع أو 10 أيام تقريبا، لأن فكرة جديدة كانت بالنسبة لي الرسم على الجدار. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، شفت لك لوحة انتشرت من فترة، هي لوحة العروس. أي صحيح. وشفت عندها صدى كبير على التواصل الاجتماعي، انتشرت هذه اللوحة وبرز اسمك من خلالها، وحتى عن ياسر من الناس ما كان عارفك من خلال هذه اللوحة. صحيح. ارتبط اسمك بها. من درا شنو كان شعورك عندما شفتي هذا التجاوب الكبير مع الجمهور على هذه اللوحة؟ حلو، طبعا كنت سعيدة بهذا الشيء. يعني هي اللوحة أعتقد فعلا انتشرت على مواقع التواصل الاجتماعي، وشفتها على ياسر من الدعايات على منتجات أو أماكن مختلفة، وشفتها حتى دعايات في الواقع يعني في الشارع وهكذا. أعتقد لوحة يعني انتشرت لأن كانت فكرتها جديدة، وهي كانت من ضمن اللوحات اللي في المعرض الأول اللي عدلته هنا، كانت تعبر على العروس التقليدية الموريتانية. لأن بصراحة يعني لفت نظري أن العروس الموريتانية إنها ما ترتدي ثوب أبيض، بالعكس يعني ترتدي ثوب لونه أسود، لكن هو رمز للحياة ورمز إنها، ويعتبر لون أسود أيضا هو ملك الألوان، فشيء حلو. هذا شيء مختلف عندك، خصوصا أنك طفولتك كانت في ليبيا وعروس زيها مختلف عن الزي الموريتاني. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، هل الفنانة التشكيلية تختلف عن الفنان التشكيلي؟ في الرسم الرجل يختلف عن المرأة؟ هو الفنان بصفة عامة يعني هو أكيد شخصيته راح يكون حساس ويتأثر بالوسط المحيط اللي عايش فيه يعني، ويعبر على مشاعره تجاه الأشياء اللي حولها من خلال عملها أو لوحاته. لكن النظر يعني وجهة نظر المرأة للأشياء تختلف عن الرجل، وأيضا اهتمامات المرأة تختلف عن اهتمامات الرجل، ونظرتهم للحياة يعني كل حد ينظر للحياة بشكل مختلف من الزاوية اللي يعني هو رجل أو امرأة، فأكيد في اختلاف يعني من ناحية أعمالهم. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، كثير من الفنانين التشكيليين يعتبرون أن الفن التشكيلي أو الرسم أنه هروب من الواقع وهروب من الهموم، وأنه متنفس من الكثير من الأمور اللي يعاني من الإنسان، والبعض منهم يعتبره حالة يعيش الإنسان. أي هذه الآراء أنت معها؟ هو الرسم أو الفن التشكيلي، الفنان التشكيلي يعبر على الواقع اللي هو يعيشه، يعبر على الوسط المحيط به، على الظروف اللي هو يعيشها، فهي ما هي هروب من الواقع، هي بالعكس هي تعبير عن الواقع اللي هو يعيشه بطريقته الخاصة، فيعني بالطريقة اللي يحبها أو نظرته لهذه الظروف اللي هو يعيشها، فيعبر على مشاعره يعني ما هو شيء خيالي أو شيء، هو يرسم في الواقع اللي هو يعيشه، بس بغض النظر المدرسة اللي يتبعها، المدرسة الواقعية تجريدية تعبيرية. شنو هي المدرسة اللي تنتمي لها أسماء إبراهيم؟ المدرسة الواقعية، نحب المدرسة الواقعية
لأن يعني هي المدرسة الواقعية تعتبر من أصعب المدارس، لأن يسهل نقدها، يعني قد أي حد ينتقدها. بس أنا اخترت المدرسة الواقعية، يعني أول معرض كان لي بالمدرسة الواقعية كان معرض هذا وطني اللي في موريتانيا، لأني كنت حابة نوصل رسالتي لجميع أفراد المجتمع. الفنان التشكيلي اللي يرسم بالمدرسة الواقعية يعني يكون على مسافة واحدة من الجميع ويخاطب الجميع، فالكل راح يفهم لوحاتي، الكل راح يفهم المقصود واللي نحب نوصله. كل فنان تشكيلي عنده قضية والله يحمل رسالة. من هي شنو الرسالة اللي تحمل اسماء إبراهيم والقضية اللي تبغي دائما تبرزها من خلال لوحتها والله تعالجها من خلال لوحاتها؟ أنا نحب نعرف دائما بعاداتنا وتقاليدنا، نعرف بثقافة موريتانيا، لأن في ياسر من العادات يجهلها الكثير من الناس في الوطن العربي، وهي أشياء حلوة. يعني مثلا يعني تعتبر موريتانيا فيها نتيجة لوجود فئات مختلفة من المجتمع، ففيها إرث ثقافي غني يعني، وهذا شيء يعني حلو. ويعني عندنا ياسر من الثقافات المختلفة، الأزياء التقليدية، طريقة تعاملنا اليومية أو باديتنا أو فصول السنة اختلافها، كل هذه الأشياء ما يعرفوها يعني بعض الأشخاص في الخارج، فنحب دائما إني نبرزها أو نبرز جمال عاداتنا وتقاليدنا من خلال لوحاتي. شنو هو الشيء اللي دائما ما تبغي ترسميه ولا تبغي تظهريه في لوحاتك التشكيلية؟ أي شيء بشع. بالنسبة للفن التشكيلي هو إبراز الجمال، وحتى لو شيء مثلا ما هو جميل حتى أن نحاول أن نجمله، لأن هو نحن عاداتنا يعني أغلبها جميلة وكل شيء، بس بعض الظواهر السلبية في المجتمع ما نحب نرسمها. بعض الفنانين يرسم بعض الظواهر السلبية في المجتمع، هدفه أنه يعالج القضية وياك يجبر لها حل. إيش رأيك أنت في هذا؟ بالنسبة لي أنا ما نرسم شيء بشع كما قلت لك، لأن نحب أن نظهر صورة بلادنا بشيء حلو، يعني ما نحكي على سلبيات المجتمع. أكيد كل مجتمع أو كل الدول العربية عندهم أشياء سلبية، لكن ما هو شرط أن نعطوها لأي حد غريب، وهكذا لازم تكون الواجهة، واجهة البلد تكون حلوة. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، لاحظ في لوحاتك الطبيعة دائما أكثرية لوحاتك ما شاء الله جميلة، وأنا من عشاقك طبعا. دائما موجودة الطبيعة في لوحات فنانة أسماء إبراهيم، هل شيء مقصود وشنو هو تأثير الطبيعة فيك؟ أكيد البيئة تأثر كثير على تفكير الفنان التشكيلي، وكما قلت لك الوسط المحيط طبعا يأثر على أعماله وعلى نفسيته، ويحاول دائما الفنان التشكيلي وأنا نحاول نعبر على الشيء اللي نعيشه من خلال لوحاتي. فلوحاتي متنوعات، يعني ما بين الطبيعة، ما بين الأزياء التقليدية أو أي شيء يمثلنا نحن كموريتانيين. والطبيعة في موريتانيا طبعا تختلف، يعني تتميز بشيء انها فصل الخريف عادة في باقي الدول يعتبر يعني فصل كئيب، تتساقط فيه الأوراق، ويعني يكون فصل كئيب يعني حزين. بس هنا في موريتانيا فصل الخريف هو كأنه فصل الربيع، فيه تتحول الصحراء بشكل خيالي لمساحات خضراء وتسقط فيه الأمطار، فهذا شيء مميز عندنا نختار دائما إني نظهره في لوحاتي. جيتي هون الموريتان وخصوصا أن طفولتك كانت في ليبيا، شنو الفرق اللي بين البيئة والطبيعة بين البلدين؟ صحيح كما قلت لك في ليبيا في 4 فصول السنة، اللي هو فصل الصيف والربيع والخريف والشتاء، بس هنا وكل فصل يعني عنده شيء يتميز به. بس موريتانيا يعني في فصل الصيف وفصل الخريف، هو اللي فصل الخريف يجمع ما بين فصل الربيع وفصل الشتاء، يعني في أمطار وفي نفس الوقت الأشجار والعشب يخرج ويعني تحول الأرض لمساحات خضراء، فمختلف يعني المناخ.
الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، اليوم قايلة أنت عندك جمهور موريتاني كبير، وشنو هو جمهورك؟ من رأي كانوا نسائي ولا شبابي ولا الأطفال؟ وشنو كان عندك قطي عدلتي شي الأطفال؟ هي الفكرة كما قلت لك أني نرسم مدرسة الواقعية، فالغرض دائما من رسالتي أو لوحاتي نحب يفهمها جميع الناس، الصغار كبار، ناس مثقفين غير مثقفين، فالكل يفهم لوحاتي والكل يعيشها، لأن هي جزء من عاداتنا وتقاليدنا، هي جزء إما يكون الإنسان عاشها في طفولته أو راح يعيشها في فترة معينة. فحاولت إني نجمع كل شيء يعني جميع فئات المجتمع، فأعتقد أن جمهوري يعني متنوعين. الفنانة التشكيلي أسماء إبراهيم، يقال أن الفن التشكيلي عنده السلبيات تنعكس على الرسام وعلى الفنان التشكيلي، سلبيات صحية بسبب المواد اللي يستخدمها في الرسم، وعن دائما مولي عنده مشاكل صحية يعاني منها، خصوصا الظهر والعينين. من ترى شنو هو صحة هذا؟ بصراحة هو ممكن يعني الفكرة أن حد لما يكون يحب شيء، وهذا يصير لنا شخصيا، وقت نرسم الوقت ما نحس به، فيمكن يتخطى مثلا وقت الأكل وعادي ما ناكل، لأن يعني بالنسبة لي المهم إني نكمل ومتحمسة إني نكمل اللوحة هذه. وأيضا كثرة التركيز، بس لازم حد يوازن، يعني يوازن ما بين صحته وهوايته دراسته وشغله، لازم دائما الإنسان يحدد أولوياته وينظم وقته وباش ما يضيع منه أي شيء، لأن صحة الإنسان لو خسرها كل شيء راح يخسره. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، شنو طموحك في المستقبل؟ من رأيك كانك تفكري أنك تزيدي تخصصك شو جوانب ثانية من الفن التشكيلي؟ بالنسبة لي بعد ما نتخرج إن شاء الله ناخذ ماستر تخصصي، نحاول إن شاء الله نزيد نطور من نفسي، وإن شاء الله تكون الفترة هذيك اللي تكون الدولة عطتنا أهمية أكثر وجبرنا فرص، أنا وباقي الفنانين التشكيليين المبدعين الشباب والبنات نجبروا فرص أكثر إن نشاركوا في معارض تكون عالمية إن شاء الله. وأيضا يعني نحاول رح نفتح يعني مركز يكون تعليم وفرصة لعرض لوحات بعض الموهوبين، لأن في كثير من الأشخاص دائما يسألوني إن عندهم أطفال يحبوا يعلموهم الفن التشكيلي، وهذا طبعا شيء يشرفني ويا ريت، بس مشكلتي في الوقت الحالي هو الوقت، وبعد ما تنتهي الدراسة إن شاء الله أكيد رح يكون عندي مشاريع ثانية إن شاء الله. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، شنو هي نصيحتك للمرأة الموريتانية؟ نصيحتي للمرأة الموريتانية أول شيء يجب أنها ما تعتني بالمظاهر، يعني أول شيء لازم تركز على دراستها، وما تستعجل إنها مثلا تتكون أسرة أو شيء، لأن هذا كامل كل شيء في وقته حلو، ويجب انهم يهتموا بدراستهم اكثر، يعني يحاولوا انهم يثقفوا من نفسهم، ويعني المرأة عندها فرص ياسرة هنا انها تشتغل في اي مجال هي تحبه، وهذه فرص يجب ان نستغلها، ويعني يحاولوا دائما يثقفوا من انفسهم، يكملوا دراستهم، يشتغلوا، وبعدها يكونوا اسرة او شيء، يعني هو اخر شيء ما هو انه اول شيء، لان لو تلاحظي يعني كثير من البنات ما يكملوا دراستهم ويحلوا في اشياء اخرى، يعني فاهتمي بنفسك وكوني مستقبلك باش تكوني مستقله، وبعدين يعني كل شيء في وقته حلو ان شاء الله. الفنانة التشكيلية أسماء إبراهيم، شكرا لك، كنت ضيفة عزيزة علينا في برنامج مثقفات. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، إلى هنا تنتهي حلقة برنامج مثقفات، شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقات مقبلة إن شاء الله.